أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال له ربه أسلم. وإذ قال له إذ قال له ربه أسلم. जी आवाज आ रही है आपको? إذ قال له ربه أسلم. قال أسلمت لرب العالمين. قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. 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 يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني يا إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني إن الله اصطفى يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن تموتن إلا وأنتم مسلمون. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. أم كنتم شهداء إذ حضر حضر يعقوب الموت. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. إذ قال لبني
لبنيه ما تعبدون من بعدي إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي إذ إذ قال لبنيه ما إذ قال إذ قال لبنيه إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا قالوا نعبد إلهك واحدا وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها إلها واحدا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا अब दोबारा पढ़िए قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون ونحن ونحن له مسلمون दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال له ربه أسلم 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 قال أسلمت لرب العالمين قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت أم كنتم شهداء إذ حضر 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 يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي إذ قال لبنيه إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا قالوا نعبد إلهك وإله قالوا نعبد إلهك وإله آبائك قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. ونحن له مسلمون.